هانتوما خبز ديال الفرمه. واحد دارت الحوت وانا درت الخبز. تبارك ديالي زوينه. تبارك الله عليك يما. ديال القمح. الله يعطيك الصحة. هنا الشعير حتى طريقه. تبارك الله عليك. خاص غير اللي ياكل. ها موجود اللي ياكل وراجع النظافه هي اللي كتجمع الكوزينه وحاده لاطه ديال الحوت. تبارك الله على حاده. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحة المساعد ديالي صغب ليا الفرموله. رجاء المساعده مكلفه بالمواعن. سيفات عليا رجاء. حاده شنو صايبتي لينا اليوم؟ صوبت لكم لاطه ديال ال filet ميرنا والخضره. الشرموله المغربيه المعروفه. تبارك الله عليك، يا سلام.